ليه مش بنعرف نرد على الشخص اللي بيحرجنا؟ ليه بنقف مش عارفين نرد ومخنا بيقف عن التفكير؟ مع ان لما بيحصل موقف محرج لحد تاني غيرنا بنعرف نردله وناخد له حقه ونتخانق له كمان، فاشمعنى مش بنعرف نرد لنفسنا؟ وهل ده ضعف مننا ولا ايه؟ هقولك كل ده بيحصل ليه. لان الفرق ما بين ان الموقف يحصل لك انت او يحصل لحد تاني قاعد جنبك هو حاجة واحدة بس، وهي تأثير الواقعة نفسها بتقع على مين؟ حصلت لمين؟ تأثير الإحراج نفسه بيقع على مين؟ لو حصل لك أنت يبقى ده اللي بيأثر على تفكيرك وبيخليك مش عارف ترد. الكلام المحرج اللي بيتقالك من الشخص اللي قدامك لما بيتقالك أنت تأثيره كله بيقع عليك أنت، فبتتضايق فما بتعرفش تفكر، فده بيخليك مخك واقف ومش قادر ترد، وحتى لو رديت بترد برد ضعيف لأن انت بتبقى متأثر من الكلام. لكن لما الموقف بيحصل لحد تاني غيرك الواقعة كلها بتقع عليه هو، تأثير الموقف والكلام اللي بيتقاله بيقع عليه هو، كل حاجة بتقع عليه هو، فده بيخليك انت كواحد بره الموضوع تقدر تردله لان انت مفيش تأثير وقع عليك ومخك بيبقى شغال عادي وقادر تفكر وترد. ومش معنى ان انت مش بتقدر ترد لنفسك ان انت كده شخص ضعيف، ده شيء طبيعي بيحصل لك نفسيا ودماغيا، يعني ملهوش علاقة ابدا بالضعف ولا الشخصية. حتى الشخص اللي بيحرجك نفسه ممكن يتعرض لها اصلا لو حد احرجه، وده بيحصل بالفعل معاه، يعني هو مش احسن منك في حاجة. لكن الافضل ان احنا ندور ازاي ما نتأثرش بكلام الشخص اللي قدامنا ولا نتحرج عشان الواقع ما تقعش علينا وعشان نعرف نرد، وده اللي ممكن اناقش معاكم فيه في الفيديوهات اللي جايه.